الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. مرحبا الف مرحبا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا عاوتاني ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلب ديالكم. كيف ما كتشوفوا يا اختي فرحانة في الفيديو. قولوا لي علاش؟ حيت اليوم السبت وغادا المدينه، غادا اختي لدارنا. كيف ما تتشوفوا لابسه اختي الجليلبه ديالي. قولوا لي كي جاتني الجليلبه. كيف ما كتعرفوا اختي رمضان ديال الجليلبات والعبايات. المهم غادا للمدينة وغادي ن partager معكم اي لقطة درتها، اي حاجة درتها في المدينة غادي ن partager معكم. المهم قولوا لي كي جاكم الفيديو ديال البارح. انا دابا تشجعت وليت كل نهار تنلوح لكم فيديو، وغادي تشجعوني اكثر ب les commentaires ديالكم، ب les likes ديالكم، ال partage ديالكم للقناة ديالي. وخليوا لي في commentaire يا اختي كيفاش جاتني الجلابه. قولوا لي كي جاتني اختي الجلابه. اخبارك انا جلالب قسما بالله جلالب كنرتاح بهم على الرومي، كنرتاح بالجلالب على الرومي. واش نتوما في حالي ولا لا؟ كنرتاح في الجلالب على الرومي. وكيف ما كتعرفوا رمضان ما خاصناش نلبسوا الرومي، وفهمتي احترام، يعني انت صايمه وداكشي ما خاصكش تلبسي الرومي، خاصك اختي تلبسي اما جليليبه اما عباية. بحالي انا ما خاطر ساكن اللي خدامين ومضطرين يلبسوا كل كاين، حيت كاينين شي بعض الخدامي تيكون عندهم اللبسه ديالهم موحدة، يعني ديال داك الخدمة هادوك يعني عليهم عذر، فهمتوا؟ اما في حالي انا ما خدامه ولا غير في الدار وغاده لدارنا اختي، علاش لا اختي ما نلبسش جليلبات؟ درت لكم اختي انا درس على قبل الجلابه، درت لكم درس على الجلابه. امير فرحان غادي للمدينة؟ فرحان. ولادي راه طايرين بالفرحه. دابا كنتسنى في راجلي يجي باش نمشيو. مطعني وين تيجي باباهم دابا باش نمشيو للمدينة. غيجي دابا، يلاه عيط لي في التليفون قال لي انا قربت نوصل، صافي باش نوصل للمدينة. نوصلوا للمدينة اختي ونعاود نرجع لكم. كبيدات صافي دابا راجلي جا، حنا هبطنا باش غادي نمشيو للمدينة يا اختي. مدينة تنادي، مدينة تنادي، نتلاقاو في المدينة. كبيدات ها هو الفطور ديالنا المتواضع. المهم بعدا رجينا بخير الحمد لله. الحريره، الطواجين، بيتزا، ها هو الطواجين فيه الصوصيص والكفته والفخوماج، ها الكيكه، ها المسيمنات معمرين. المهم كبيدات ديالي بصحة فطوركم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد الفطور. يا ربي يا ربي تربح المغرب يا ربي. دابا كنتفرجوا، بقات لهم ربع ساعة وبدا الماتش. دابا تنتفرجوا في تدريبات هادو ايناس، تدريبات. ولدي راه مشاو بابا الماتش. القهوة ما ديش عليا، فطرت ولا ندوخ. مشاو يتفرجوا في الماتش في القهوه، وانا ماما وايناس بنتي كنتفرجوا هنا في الدار. يا ربي مربوحين ان شاء الله يا ربي. عرفتي ديك الدخلة كيفاش داخلين يا اختي لل terrain ما شاء الله. قلت ماما شوفي تبارك الله الاسود كيفاش داخلين، الاسود الاطلس يا اختي يا ربي. عندهم سبحان الله وحق الله عندهم واحد الهيبة عطاها لهم الله سبحانه وتعالى. ويا ربي ينتصروا ان شاء الله ونربحوا يا رب يا رب ان شاء الله بحول الله. صباح النور الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ كي صبحتوا مزيان؟ عرفتي البارح كنت كنتفرج في الماتش، تنتفرج مع لي ما بيا. المهم تديني ديك الغمده مع العيا، راكم عارفين مع الدراري داكشي العيا، تديني ديك الغمده باش نعاود نحل عيني عاوتاني، نعاود ديني ديك الغمده، نعاود نحل عيني عاوتاني. كنقول غندير لكم فيديو دابا، غندير لكم فيديو دابا. صافي داتني عيني حتى كنسمع ديك واو من ربحنا، بدات كتغوت بنتي، بدات كتغوت هي وخويا، قالوا ديك واو ونحل عيني عاوتاني. الحمد لله بعدا مننا ربحنا الحمد لله. وديما مغرب، ديما ديما مغرب. عاوتاني يلا فقت كيف ما كتعرفوا العيا وداك الشيء. يلا فقت وغادي نوض نشوف ماما شنو كدير. المهم غادي ن partager معاكم اي حاجة الا ما عاودتش رجعت نعس، حيت راه باقي في واحد المود ديال النعاس. قلت لي ماما مسكينه سيري تنعسي بنيتي، قالت لي راكي باقا عيانه مع الدراري وداك الشيء وليدي بوحدها. قالت لي سيري تنعسي بنيتي انا نقضي الشغل، ولكن انا كيف ما كتعرفوا ضروري خاصني ندير شي حاجة معاها. ها هو الفطور ديالنا ديال نهار الحد، ها هي البيتزا مسيمان معمر، petit pain chocolat عامر، بطبوط عامر. حمقاتني هاد الكيكه وكانت باقا منها من البارح وانا نجيبها حطيتها حدايا. الحريره، البيتزا. Les nems، هما les nems. مدينة تصلي. المهم غزالات ديالي، بالصحة والراحة الفطور ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. سمعوا الضجيج عندنا في الدار، ونتلاقاو من بعد الفطور ان شاء الله. اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ ما كملتش لكم la vidéo ديال ال week-end، ما كملتوش لكم حيت كانت جارتي اللي حدايا ولدها مريض ليها وما كانش عندي الكانه باش نكمل لكم الفيديو. كنت مشطونه معاها بزاف بزاف، كان وليدها الصغير مريض ليها بزاف، والحمد لله دابا ولا شويه، الحمد لله، عاد نقدر نهز اختي الكاميرا ونكمل لكم الفيديو. والله ما عطاتنيش خاطري، قسما بالله ما عطاتنيش خاطري نهز الكاميرا ونكمل الفيديو. الوليد مسكين مريض، باقي صغير مريض، mais دابا ولا شويه الحمد لله، باش نقدر دابا نكمل الفيديو هكا، نكمل لكم الفيديو وندير لكم الخاتمة ديال la vidéo ونبرك على خاطري ونمونتي بعد الفيديو. فهمتوني الغزالات؟ من تكون عندكم الكانه كتقدروا تمونتي الفيديو، تقدري ديري فيديو. من ما كتكونش الكانه وكيكون راسك عامر وفحال وليد صغير، بقى فيا حتى ليا قلبي، ضرني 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 في قلبي، كان مريض لابسي كنو. دابا الحمد لله، الحمد لله، دابا ولا شوية الحمد لله، ونتمنى من الله الشفاء لجميع المسلمين يا ربي يا ربي. نتمنى من الله الشفاء لجميع المسلمين يا ربي يا ربي يا ربي، تشافي جميع المسلمين. كتشوفوا كيف ما كتشوفوا، حيدتي اختي الشفران، حيدتهم، قتلوني قتلوني في عيني، قتلوني قتلوني. هادشي ندور ونحك، ندور ونحك، ندور ونحك، وتقلوا لي على عيني. صافي ونحيدتهم وانا نرتاح، حيدتهم وانا نرتاح صافي. وعاوتاني منين جيت من دارنا جيت مكتئبه، ما تنحملش ملي تنكون غادا. داك الساعة ملي تنكون غادا لدارنا كنكون فرحانه، غادا لدارنا كنكون فرحانه، غير تنجي كتجيني الدار مع مغمه وما عرفت كيفاش يجيني راسي، وحق الله ما عرفت كيفاش يجيني راسي. المهم بعدا الحمد لله مشيت شفت دارنا، شفت والديا، خوتي، ضحكنا شويه، لعبنا شويه. المهم بعدا الحمد لله ورجعنا عاوتاني كيف ما كتعرفوا الدراسة ديال الدراري وداكشي. وحق الله كون ما كانش الدراسة كون دوزت رمضان كله تما في دارنا، ولكن مع القراية وداكشي راكم عارفين الدراري الصغار ما يمكنش تمنك اليوم دراسه. ايوا دابا قلت ندير لكم فيديو، ندير لكم الخاتمة ديال الفيديو باش نلوح لكم الفيديو اليوم ان شاء الله بحول الله، وتقبلوا الفيديو ديالي كيف ما هو. وما كندير كان فيديو يعني بسيط جدا، وفيديو يعني ما فيش داكشي ديال ال trafic ولا فيه داك. المهم كيف ما تنصور غير تنمونطي هكا، نقاد هادي مع هادي، هادي مع هادي، باش نلوح لكم الفيديو. فهمتوني الغزالات ديالي؟ المهم دابا اليوم جيت باش نشارك معكم واحد الكريم جابوا لي خويا من السعوديه، مبيض للوجه و même temps كيرطبو، غزال بزاف، كريم ليلي كنديرو من الليل الليل. ها هو راه باقي جديد، والله الا غزال. هانتوما شوفوا راه باقي جديد، يلاه درتو غير شي جوج مرات، جوج مرات ولا ثلاثة المرات. شوف والله الا واحد النتيجة كتجي غزاله من بعد ما كتغسلي وجهك مزيان. كيف ما كتشوفوا انا غاسله وجهي مزيان، ودابا غادي نديرو على وجهي وكيبقى هكا شاد. انا غنوريكم الطريقه، اصبروا عليا نوريكم الطريقه. من بعد ما كتغسلي وجهك مزيان، اي كريم ليلي اللي بغيتي ديروه على وجهكم، حتى كتغسلوا وجهكم مزيان، حتى كتغسلوا وجهكم مزيان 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 وتنشفوه، عاد كتقدروا ديروا الكريم الليلي ديالكم. ولكن ملي كتفيقوا في الصباح خاصكم تغسلوا وجهكم مزيان، حيت هاد الكريم الليلي ما كيبغيش الشمس، فهمتوني؟ عرفتي كيخلي الوجه رطب وكيبيض الصراحة. نديرو كل ليلة، غسلي وجهي مزيان صافي، وكنديرو كل ليلة. Et voilà، شعري اختي مشاكك صافي صافي هكا c'est bon. كل ليلة عرفتي غزال، وحق الله في واحد الريحة غزاله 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 بزاف، ما كرهتش كنا كيبيعوه هنايا، ولكن قبل ما يسالي ليا غادي يعاود يجيبوا لي خويا ان شاء الله بحول الله باش نداوم عليه. سمعتونا الغزالات؟ وغدا ان شاء الله بحول الله نعاود ندير لكم فيديو جديد. حيت كنت وعدتكم، قلت لكم كل نهار نبقى نلوح لكم فيديو، كل نهار نبقى نلوح لكم فيديو، ولكن الظروف، علاش الظروف تتحكم على الواحد، سبحان الله وحق الله. الظروف انا غادا بحال هكا، فيديوهات، فيديو على ورا فيديو، فيديو ورا فيديو. كنت غنجمع لكم ال week-end فيديو واحد، كنت غندير لكم السبت والحد يعني في فيديو واحد، ولكن مين طلعت للدار هنايا لداري باش نمونطي الفيديو داكشي وندير لكم فيديو ديال الاختتام وداكشي، قديتش فت الوليد، والله ما قديت ما قديتش. هادشي تنضر وتنبكي، وحق الله ما قديت. ولكن دابا الحمد لله، علاش تشوفني ضاحكة وداكشي، الحمد لله، لك الحمد لك الشكر يا الله. سمعتوني الغزالات؟ غدا ان شاء الله بحول الله تسنوني الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله. ما نطول عليكم في هذا الفيديو، وهكا الا عجبكم الفيديو ديالي خليو لي like وخليو لي commentaire زوين بحالكم باش تحفزوني اكثر نبقى نلوح لكم فيديوهات وحدين اخرين اكثر. ما ديوش عليا فيا الناس اللي قلتها هي هذيك. سمعتوني الغزالات؟ تسنوني غدا ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله. ندوز معكم نهاري ان شاء الله بحول الله، وخلوا لي commentaire ات زوينين وخلوا لي like وبارطاجيو القناة ديالي فضلا منكم ليس امرا. وكنبغي نشكر البنات اللي ضافوا لي جداد القناة ديالي، وكنبغي نشكر كذلك المتتبعين ديالي القدام والجداد. شكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم ليا وعلى les commentaires ديالكم زوينين وعلى les likes ديالكم زوينين. شكرا لكم بزاف بزاف. زيدوا حفزوني اكثر، كومونتيو ليا اكثر، les likes يعني باش يطلع لي القناة ديالي. OK، les likes و les commentaires ما تتخلصوش عليهم، ديما تنقولها لكم، اي باش كتطلع القناه، باش واحد كيشوفها والاخر كيبارطاجيها الاخر. OK الغزالة ديالي، ايه تسنوني غدا ان شاء الله الفيديو الجاي. bisous لكم كاملين وليلة سعيدة كبيدات ديالي.